La balance est un tableau, d'accord, récapitulatif. Qu'est-ce que ça veut dire récapitulatif? C'est-à-dire il enregistre les opérations du bilan du classe 1 jusqu'à classe 5 et les opérations du CPC, d'accord, de classe 6 et classe 8. Hein? Le classe 8, c'est classe des résultats 6, 7 et 8. Pour un petit, d'accord, résumé ou bien traçage ou bien la forme pour le tableau en général, voilà toujours. Premier colonne, qu'est-ce qu'on a dans le premier colonne? Numéro de compte. Avant, donc prendre le numéro de compte, en prendre maintenant, c'est la date. Ah oui. Donc la date, c'est très important. Ah. N'oubliez pas, d'accord, de mentionner la date parce que c'est très important pour prendre quelle date on a fait une opération d'achat ou bien une opération de vente. Et quand on a déterminé, au moment qu'il fait une seule date, on dira plusieurs opérations. Donc voilà, on a la date. Deuxième, voilà, c'est le numéro, d'accord, des comptes. Les numéros de compte, on peut dire, d'accord, marié. Qu'est-ce que ça veut dire marié? On a dans les comptes de débit, le compte de crédit, c'est-à-dire les comptes d'achat, les comptes de vente, les comptes d'actifs, les comptes de passé. Et dans le nardo, la totalité, comme les comptes mariés. On fait un tableau, je m'en qui me dire les comptes. Oui, voilà, on peut classer avec classe 1 jusqu'à classe 8. Classe 1, c'est-à-dire pourquoi? Pour les financements permanents. Classe 2, pour les immobilisations. Classe 3, l'actif circulant. 4, passif circulant. 51, la rubrique 51, on a banque. Donc voilà, c'est la trésorerie active. Ou la rubrique 55, c'est la trésorerie passive. Classe 6, c'est pour les achats. Classe 7, c'est pour les produits. Ou classe 8, c'est pour les résultats. Donc voilà, regardez, c'est le total des 1. Et ici, on a. Le label. Soit, où est-ce qu'il y a une flux de débit ou là, le crédit. Donc, faites la partie ici. Je vous le nardo. Automatiquement, on fait le traçage avec de nos toto. Donc, voilà. Où est-ce qu'il y a les toto. هذاك المرة الأولى شنو غناخذو هنا توتال ديبي وهنا عندنا توتال كريدي إلا كان نهار 30 في شهر 10 2000 هنا شكون عندنا مثلا بالنسبة لهذاك اللي درنا هنايا هذاك اللي درنا حنا في الكونت شنو كان عندنا التوتال ديال الديبي ديال البنكة مثلا هادشي غناخذو حنا في لو 32 غناخذو في شهر 12 نهار 30 في شهر 12 الآخر ديال العام شحال كان عندنا ديال 150 كان عندنا 150 هذا غير استاني اكزومبل نورمالمون حنا دينا غنبداو كلاس واحد وكلاس جوج معنا سولمون جو في فو مونتخي ان اكزومبل غنجي نحط انا في التوتال ديبي 150 الف درهم واخا في نفس لاطات شحال كان عندنا في التوتال ديال الكريدي كان عندنا 120 الف درهم غنجيو هنا غنديرو هنا ديبي وهنا سولد ديبي وهنا سولد كريدي دابا عندنا شكون اللي كبير هنايا واش الديبي ولا الكريدي عندنا الديبي هو اللي كبير اذا غيكون عندنا سول ديبي كدور فين غنحطوا هاد 30 الف درهم هاد لا ديفيرونس ديال 30 مليون غنجيو غنكتبها هنا دونك سول ديبيتور فين غادي نحطها غادي نحطوها فاش فاش في الطابلو حطينا في بلاصه سول ديبي وفي الكونت شيماتيك حطينا جيت سول ديبي واش هذا سميتو كونت شيماتيك هذا كونت شيماتيك من هنا بالونس باش ندخل ناخذ هذا سي لو تراسا سا غير افور افيك هذا علاش حطينا هنا باش يبان لينا ان ايكيليب ديال التوتال ديبي كيساوي لينا التوتال بالونس بحال الميزان خص هذا يساوي لينا هذا دونك باش ما يكونش عندنا لو ديزيكيليب مي هذا سي اوتر تراساج سا مارش مثلا غنجيو لاكيس هنا عندنا حنا لو 31 12 مثلا ان عندنا حنا 51 61 عندنا هنا كاس هذاك لاكيس شنو عندنا حنايا لاكيس خرجنا لاكيس واحد الحاجه نتابعو مع عمر لاكيس ما كتكون ناقص ماشي بحال البنكه مي كتكون البنكه راه هي اللي قلنا عليها هضرنا عليها حنا 55 البنكه هي كتسالنا دونك فوالا خلصات لينا واحد السلعه شريناها
ومثلا بقات كتسالنا شريناها جو سي با بواحد 20000 درهم قال لي 5000 درهم البنكه كتخلص علينا يعني البنكه هي كتسالنا ماشي حنا اللي كنسالوها اما لاكاس ما عمر ما نجي نقولوا شحال عندك في لاكاس غتقولي عندي ناقص 5000 درهم لا ممكن نقولوا عندنا ناقص 5000 درهم في البنكه يا راه غير 55 ولكن ما نقدروش نقولوا عندنا ناقص مثلا 4000 درهم ولا 50 درهم اه وي ولا 50 درهم ممكن نقولوها نو سي با دونك سي با ليغال سي امبوسيبل بور لا كاس حيت لا كاس يعني الفلوس ما عنديش يا زيرو درهم يا كاينه الفلوس داكو لا كاس حيت هي لي سبيسي الفلوس اللي كتكون عندنا دونك هنا اوتوماتيكمون غنشوف مثلا بالنسبه لينا عندنا لا كاس شحال غادي نحطو هنايا جو سي با كاين عندنا لا كاس واحد 20 ليغرام كانت عندنا حق نهار 31/12 كان عندنا جو سي با كو 20000 بوكو با نو دونك 20000 ليغرام و التوتال عندنا كريدي خرجنا منها مثلا واحد 15000 شحال بقات عندنا كانت عندنا 2 مليون ها في لاكاس خرجنا منها مليون و 15000 درهم شحال بقات عندنا في لاكاس 5000 درهم فين غنحطوها لاكاس خاصها تكون عندنا داكور غنجيو عندنا Et sous le suite. Donc à chaque fois, donc ça dépend les camps. Voilà quelqu'un qui fait le on joue tertiaire. Tertiaire, mais dans classe 1, les opérations de classe 2, les opérations classe 3. Après, je vais montrer où on partage avec vous le groupe, où le balance, il y a de l'école. Je vais vous montrer les opérations, comment on fait pour le balance. Voilà, après, le crèche, quand je vous dis qu'on est là, il y a un total. دونك هذاك التوتال ديالهاش يمشيو عندنا التوتال ديال لي دي بي كيتحط هنا فوالا هنا التوتال دي بي وهنا التوتال كريدي وهنا سول التوتال ديال سول ديبيتور وهنا التوتال ديال سول كريديتور وبصح كنقارنو داكشي واش فريمون هو هي هو البالونس يعني الميزان كيعطينا كنشوفو داكشي غير بحال كنديرو لانفونتير حيت كون انتاج كيدير لانفونتير شي فريمون كنشوفو بصح داكشي اللي عندنا نظري واش هو اللي كاين بصح حقيقي بحال لاكيس قلنا 5000 درهم خاصني نمشي نقلب لاكيس نلقى فيها بصح عندي 5000 درهم بحال البنكه لقيت في الاخر العام عندي 3 المليون خاص بصح نمشي للبنكه وناخذ ان رول في بنكه كيجيستيفي الا ما لقيتش ديك 30000 درهم اذا راه عندي شي خطا ماشي هو هذاك دونك فو سافي كومبري شنو هو البالونس البالونس هو سيت ان تابلو وي ريكابيتولاتيف في لونغلو توت لي زوبيراسيون داشا اي دو فونت لي زوبيراسيون دو بيلون اون جينيرال دونك فوالا دو كلاس ان جوسكا كلاس سي بور ديتيرميني لي سون باش كان ديتيرميني لي سون دونك فو سافي كومبري شنو هو البالونس ومن البالونس اوتوماتيكمون فاش كنمشيو كنمشيو لو بيلون اي لا بيلون فان ديكزيرسيس هو كيكون عندنا حنايا ديال ديال ليكزيكسيون سي الاخر ديال العام دونك فوالا ديال لانفونتير فهاديك لا دات نيت وكندير هذاك الشيء اللي كيخرج لنا عند الوراق كنديرو غيالمون واش بصح نيت هو اللي كاين عندنا ولا لا ولكن شنو اللي كيبين لنا هو هذاك لا بيو داك الشيء اللي كيكون عندنا في الوراق هو اللي كنمشيو نديرو ليه لا فيريفيكاسيون يعني الكونطابل كيدير لنا هذيك لا فيريفيكاسيون ناتاليال والناس ديال الماغازان وديال ستوك وهذا كيديروا الكونترول مع داك الشيء اللي خرج نظري واش كاين عندنا حقيقي ولا لا سا مارش زافي كومبري Donc maintenant, on va traiter une petite opération pour